والله يا الربع انا شفت مقاطع في الجوال، مقاطع ومواقف ترفع الراس. شفت العتيبي يوم ذبح الطير اليامي، واليامي يوم علم بالعتيبي ورد على كرامة العتيبي وذبح له قعود سنين، وسمعهم واحد جهني واهدى لهم السيارة وكلها مواقف رجوله، وتهيطت وجاريتهم في ذا الابيات. قلت يامي عتيبي وكل ابوهم شهامه، انا اشهد انهم هيضوني بالاقوال، اثنينهم شلوا الفخر والزعامه في وقت يستعصي على كل رجال، افعالهم تذكر ليوم القيامة، ذكر الفخر لاجيال واجيال واجيال، وشاعر جهينة ما نسينا مقامه يشوش راسي عند دربين الافعال، وباقي القبايل نعم فيهم كرامة، ما حد مقصر من له الجود مدهال، تبغى الحقيقة فعلكم هو الغنامة، اثبتوا ان الجود باقي ولا زال، قلته وانا من ارض فيها السلامة، مارب سبا تاريخ مثبوت بافعال. وسلامتكم، معكم عبد الله سعيد الحاج من اهل الحريب منطقة مارب.